السلام عليكم سيادنا، مرحبا بكم من جديد. اليوم جبنا لكم واحد الدار حره كما كتشوفوا معنا، جات عندها deux façades وبثمن appartement في centre-ville. هاد الدار هادي جات واحد ال secteur سكني نقي، وعندك الفيلات لهيها كما كتشاهدوا معنا، وعندك الفيلات هنايا وقريبه ال nationale ديال الرباط. خليكم معنا باش نعطيكم باقي المعلومات وسط هاد الدار هادي اللي جات حره كما كتشوفوا معنا، بالسطح ديالك الخاص وملكيه خاصة، وعندك كراج ديالك ديال الطوموبيل فين تدخل طوموبيلتك. ما شاء الله الدار هادي طلعت زويونه، ونوريكم l'appartement من الداخل. هذه كما كتشوفوا معنا هي الدار الحرة اللي وعدناكم انني نصوروها لكم. كما كتشوفوا حنا دابا في القلب ديال الصالون ديالها، حنا في الطابق الثاني ديالها. نبداو بهذا الصالون اللي جا الاطلاله ديالو ما شاء الله غزاله. عندك en face ليها واحد ال séjour، تبارك الله الدار ما شاء الله راه كبيرة. المساحة ديال الارضية هو 100 متر، من الفوق كتولي خارجه عندك البالكونات كتولي فيها 120 متر الفوق. كما كتشوفوا معنا هذه الدار ما شاء الله عندها اطلالة على الشارع هنايا، وعندها اطلالة على الشارع الثاني. عند كما كتشوفوا معنا ال chambre الاولى هي اللي دخلنا عليها دابا. ندوزو لل chambre ديال les enfants اللي كيجيك بحال هكا بهاد ال décoratif هذا، عنده واحد البالكون هنايا كما تشوف la façade الثانية. ما شاء الله الدار ماشي مشاكل كما كتشوفوا معنا، وما شاء الله الثمن ديالها اللي الثمن ديال l'appartement في centre-ville، الثمن اللي صراحة الله الهمزة، ثمن فابور مقارنة بهذا الابداع اللي كنعطيوكم دابا. هذا ال suite parentale اللي جاك بهذا الشكل هذا، عندك هنايا الدوش ديالك في ال suite، وهذا هو بيت النعاس، وكيكون فيه واحد البلاكار كما كتشوفوا معنا هنايا. هذا la chambre جا شوكه. نوريكم ال salle de bain générale الفوق كما كتشوفوا معنا راه جا غير فيها les chambres واحد الصالون. لتحت كاينين عندك الكراج وعندك واحد la chambre والصالونات. ما شاء الله الدار جات كبيرة، والحمام تبارك الله ما شاء الله راه جا كبير. في السفلي تا هو فيه الدوش وفيه الطواليت حاشاكم، وفيه لافابو كما كتشوفوا معنا. هذا الفوق ديال هاد l'appartement كما كتشاهدوا معنا مشاهدينا الكرام. نهبطوا نوريكم لتحت في جيب هاد الديكور هذا. عندك l'entrée ديالك كتلقى صالون، une fois كتدخل صالون بالدريات كما كتشوفوا معنا راه بهاد الشيء، بهاد الدريات اللي معلقين بها بنفس المسائل اللي كاينين فيها كيمشيو بها. عندك هنايا واحد ال séjour، هنا واحد الجلسة ما شاء الله اللي زوينة. En face la cuisine اللي جات على شكل cuisine américaine مفتوحة. هذا هو ال style دابا اللي ولا style américain، بدينا نخرجوا من داك النمط ديال style européen. عندك هنا البلاكارات، وهنايا l'entrée ديال الكراج. الا دخلتي الطوموبيل ديالك كتخرج من هنا تدخل l'appartement. هذا ال chambre اللي لتحت اللي جا بهاد الاطلاله هادي على جوج وجهات، وجا فيه واحد بلاكار تا هو اللي مقسم. والثمن ديالها صراحة الله اللي الثمن فابور. نذكروا بالمعلومات ديالها، عندك في الارضية ديالها 100، الفوق كتولي 120 بالبروز ديال les balcons. والثمن اللي هو صراحة الله الثمن هو 145 مليون قابل للتفاوض. شوف ما شاء الله الحمام راه كبير، ها هو جاب هاد ال décoratif هذا. ومرحبا بكم، الى بغيتو مزيد من المعلومات يمكن لكم تواصلوا معنا في الواتساب ولا تخليو لنا message في ال commentaire، حنا كنجاوبكم على كاع المعلومات. ونذكركم بالرقم الهاتف اللي هو 0628 92 16 11. وبقاو معنا ديما باش نوافيكم بالجديد ديال العروض اللي عندنا في قنيطره ولا في كازا ولا في طنجه. مرحبا بكم وشكرا.